دونا مشوار غاف وسط المديد بويغ نفسنا كي قاعدان كرا الدوار غار دفير سماغاس سالالي التجديد سوذر التجديد وزمير غير غادي ديرها لا لا سالالي التجديد تبقى المازاليه تيديرها غادي تذر تقديمت وزمير غير تبيبا الشغل كي يلاق تساولا ديواكني نكيني ذي ثلاثين تجديد هذيك الشما ذي تذر تجديد يقلان على حساب بوال سيدي ربي ماشي ذم ذناتي ديملن بيان سور يلا وسلمذ بيان سور تلا لاكليز لما نفوق في كل شيء يلا وليو كارين او سيدي ربي ذنتان اري ولهن لان كرا الامور محوج غير غادر جوك ما نغوتما لما نسيغ التحقيق كي ديقار دي تفراتيس يوحنا ستيما دينس يناس يناك الامور كي ناك دهنا يقلن في اللون السلمة ذاون اين الا نتيدت انا قمنا باللي غيسا دهنا دونك لان كرا الامور كما عزيزنا وتما عزيزن حوايج راه ترجو كما كنا وتماك ومنا باللي الروح القدس اراك يا ويني وكن اتيدير تذر تجديد بيان سور ذي الحاجه انت دير يالاش اش ما تنرني ذكس اكنا من لوفان يلولد يوتيكت لما نيتنرني نكوني ذاني نلولد يوتيكت لما انا سيدي ربي بغان نرني ذي ثمورنا ذي الروح فيا كنا وي ذكوال سيدي ربي سكيمي نقداش بولس وتيتسدا غير قداش بولس يناك يفرس من زوث ونوات كورنثوس 9:27 يناك صرما ثفكينو صرمس اخاطرو كذا الضاع نغاتس وذكرا نكينيك في الشرني وطاس بولس سيما دينس يفكاند يوث سيث سورة نا يوث تنقيط على خياونا يوكن ان دير استيدت تذر تجديد يقارد يونو قداش نسيدي ربي مارتن لوتر ذوني قلنا ندفير نتنوذن نتلالي تجديد لا ريفورم ليغليز او 15 سيكل القرن 15 يناك يشبان ثار واحد نص نغتيما دي نص يناك لنسين ذكي يناك يلا يون الوحش سيتيلي غرقاخ الريخ الدوامان لما كان كذا انا ادي كر انا ما كان ادي كر فلاس يناك لاقيا كني ضاني اثزما وثرى ارسدو القاعه ذمن غير نيالاس كيما كان بولس يناد يناك كيني يقف الشرني وطاس صرما حكمه غادي تودرتينو اخاطر وكذا امار نكينك في الشرني وطاس غير تا كرا المسيح اديني فرا كاين اوين يخدمن اين يشمثن الى نكون ننظر بلي ذي المجهود نيالاس بيان سور ماشي زمرتنا كي نتغني ماشي سجدنا يلا نروح نسيدي ربي لا منا لا الامور الا قد نكوني اراتني خدمن سيفسننا سلاق لنا سولوننا سلفغينا ويزمير راه سيدي ربي هذا يحكم ذك بلا لفغينك سيدي ربي يتدو يتساوان ويذ يقفغان اسدون ذي الفغين ويذ يقفغان اذدو من يزيمك ديال ربي يوجد ربي وريد تسيف ورد يون لما نا يبغى فاك ديني ربك يتسيف راه لما نا يبغى وكني اتسنرني ذي تكلينك ودلو الضران يوحرفين تلا للتجديد لما نتلول تلا للتجديد يوكن سيدي رض سوذر تجديد اي نيغدو سانكي قاعدان ذي ثوذرتينو ثا مسيحيت سويد ماكينه جديد تساولا بيان سور هذا مثا تساولا هذا مثا يدونيث تكركاسينس تخازافيينينس تساولا داني شحال تيكال دي ثوذرتينو هذا مثا ورا فين يلاند الحقيو شحال تيكال تساولا دنكين ذا مسيحي يوكن هاد السرس لهنا وكن هذي دير على حسب المسيح يوكن هذا الجغسي الحقيو ماشي ذي الحاجه سهلا ماشي الحاجه سهله تجغسي الحقيق يوكن الفغن سيدي ربي هذه يضرو ذي ثوذرتينك لما انا نمشي فود سانكي قاعدان يلها ما يلين كيني غاف الجلت ان المسيح اذ السمحه ورا سي الحقيو ماشي ذي الدنيا ذاك قيمه نكيني اي ترجون ذي جنيه امين اشاخ يترجون سا ذي جنيه دونك اني دير اي جنيه ذاينا دنولي ومين جنيه كي ويذ كي وندنيا يموتن يديروا لنا ثلاثه التجديد اكتشين سيو نوذم توغالين سيغر الميتين اون فورم دو ريزوركسيون نكوني سي مسيحيين نسى الايمان نسى طمانا نسى غسير بلي اسماء ديال يسوع المسيح حد نكرر كل وذ يموثن اذكرني كينا بولس دي تفراتين ستا من زوث ذكيخ فوس 15 يكتفي توات كورنثوس يناس اسما كنا ديالي اسما كنا دي صوب المسيح ديال المسيح يناك الصوت الفوق نكرو يناك وذ يموثن اذكرن
إنك نكوني أتفدل هذه يفدل سيدي ربي تيفكيونا غامنوني غامنكوني أنا اللي غاكن الواحد سيجني غاني اللي يس يلفدا هكا دواكي إذا سير من مسيحي كيني ماشي ذاك راه قيمة نكيني أفريدي وسيجنوان سيجماك نك ماشي ذاك قيمة لا مانا أفريدي وسيجنوان هكا أفريد سيجني يفتحيت هكا المسيح هكا أما رزق وين يسان أسير ماكيم أما رزق ثاني يسان أسير ماكيم تو غالي نسيقر المثال نولي فرات نوثي ثواث رومان يخفو ستة صدتي الصرفة ذا شو ديقار أخدش بولوس يواث رومان إنك نكوني نتوامضل يذس سوفال ذقوامان سوفال سلموتيس اسمكني يتقصدان كان ذفلاغ ذقوامان قصدان قضاوك ذو مغلال سيدي ربي يوكني أذمثا سواغ سينس إنك ولا سيدي ربي سيكيمي نقداشيس بولوس إنك نكوني نتوامضل سوفال ذي الموت المسيح أون سامور ذي الموتيس يوكن إسان يسوي ورموت غران وحرفينك يوكن المسيح إديوغال نسيقر الميتين صلاضي ما نوف كن إديوغال سيقر الميتين صلاضي ما نوفافات أكنين كوني غسا أن الحو سوي واشو سوذرت تجديد سوذم أجديد أو نوفوتي دو في تاكين تسالانيث تسوغالين سيقر الميتين إذا شو تساوين نكوني ذي القاعية كي إن بلا شك يلا وسيرم غار ثقران يلا وسير من اسمراد نوغال اكن من الاسماء ديوغال المسيح انا اللي نسيقني ذي الحاجه نظن لما انا اوفغي غير نكوني غنرجو الميذا اسمراد يوغال يسوع المسيح غنظما انا اللي يدسن بلا ميله ندير ثلا لي تجديد سوذ مع جديد ما كان الدر سكو ذاك مازالو ديوغال رانا سكو ذاك ونموت رينيك نموت نتوامضل ذي يسوع المسيح يوكن اني دير سوذر تجديد او نوفوتي دو في تساولا ديوكن كيني غادي ديرها سوذر تجديد بلا شك ما إلا وسيا غير شويه كي بلا شك ما إلا وسيا غير طمانان ذي الايمان باللي اين دي قروان سيدي ربي ستيدت ايواري كيني غادي دير ثوثر مسيحي ذي القاعه كي مولت كان شو دي قروان سيدي ربي 1 كورنثيان 15 19 انك ما إلا ذي الدنيا كي كان السلام ذي المسيح نكوني ذي مغفان ذي غير يمذن اركلي انك ذوي ذا يدير ذي الحزن ذي الدنيا كي Nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Soir تودر تمسيحيت. soir تودر تمسيحيت ما نشوف ديتش ديال القاعية كي كان. لما نخثيس هي لما يلا وتنشد ران غال القاعية كي لما نا يشدنا أريكين وان انسراد يغال يسوع المسيح وان داران زدا ذي ثقران. إنك ما يلا نكيني غسيرميو ذي القاعية كي ما يلا نكيني ورومين غير السوغالين سيقر ميتين غير ثقرا ستالين راه لي غسيقني إنك هو نسيدار بذن كوني ذي مثلا يحزنن ذي الدنيا ثور كلها أخاطر أول نسيدار بين السوالا ديجا ذي القاعية كي المث غاف يمنا المث شحال تيكال غاف لحقنا يوكن أذي يدير المسيح أكن يوثا ذي ثوذرتنا ماشي ذي الحاجة سهلة نكوني إقلان ذي الدنوب كتايشين كان ذي تفكايا كي سيان السقمير السيثورة المسمارات يغال المسيح نحواج نكوني المجهود حواج غنكيني غاد الصر مغتو ذارتينوم حواج غاد الجغسي لحقينو شحال تيكال يوكن الفغين سيدي ربي غادي يضرو ماشي داين سهلا توفقي إلى قليزنا خالا هكا إيوارنا هلا فوذ من المسيح المسيح يسوى لا داكني كناتاف نتا نكوني ذاني أنا الناتاف يسوصل بولوس يقارد سمسلاينس سمسلاينس ديال هذا جديد ينايك ماشي ذي الحاجة يسهلن ماشي ذي الحاجة يسهلن إيا اليوم ديالو ديك غاني دير ثوذرتك يسوصل لنا أينك خصن القرح المسيح بوبغت غاف تفكينو هكا نال إنك بوبغت غاف تفكينو إنك توت لي سوفرونس كي مونك أينك كي خصن أما كان المسيح إلا واش يخصو يخص شمك لما التصويره كان يفكام غف سواين دنتور دنتوساول نكوني سي مسيحيين الا قران نقوق لما الا نادي ذي سواني وارن ايواش تاكي مدن تساول ذي تمني ظناك فكسث اخمي من المسيح ذا شو ذا اخمي من المسيح ما الا ماشي ذي الاثاب لما ذي الاثاب ماشي نكاهد يوين شوفوا سيو لما ذا ثفاغا في الجلتي نص ما الا عقلك تساتف ذا خاطر بوتسي تشوفوا سيك ذي الحاجه
لما انا نكاد هضرنا غافلا ثافي نتاثاف غافوذ من المسيح غافتي تجيني نتجاسي لحقنا غافوذ من المسيح غافلا ثاف اسواسين في كسيما غي وكن نخدمارا ونكشمارا ذي كركاس بواذا وكن نخدمارا لفغين الشيطان ماشي ذي الحاجه سهلا ايوا نشتا يسوالا دو مغلان سيدي ربي وكني نسير مذاكس نطف نروح غار ساكارا نتي قلان دام كدي يقار دي ثمن يظن اخي يفقس اخي السلس ونتنقوقوا لرا سيس من المسيح ينس لما نحن حواج نكوني اكن من اللي وكاد نرسل الاخبار باللي ما بغي هذه دير ستيدتش ثغالين سيجر الميتين تساولات يوكن اذ السمحه يوكن اذ الجو يوكن اذ الناثفه اكن يناثف سيديو تاكي ذي الحاجه ثا مزورو تزورت كان موت كان دا شو دي قارو نسيدار بوكا السرسا دركزا غافو مسلاكي ذي ثفرات وث غلط وث غلطين ثنسين 20 هناك ميلان توصل فاك ذي جيتي كروسيفي انك توصل فاك ذي المسيح ما الا تيديرا ماشي ذنك تيديرن لا من ذي المسيح تيديرن ذكي سوره ما تيدير ثوره ذي تفكا تيدير الايمان ذي ميس نربي يحملن كيف كان تودر ديس غا في الجالتينو ماشي كان يصرم بولوس تودرتينس ماشي كان يريس الرفق يوكنيو ويتمزى دارو كنيو تزران سندا اوري لا كرام لما انا يناك ثوران ماشي كان صرمة تودرتينو لما انا فكير تيسيديو اسا ماشي ذنك اي تيديرن ذي المسيح اي تيديرن ذكي سي كريست كي في او موا ذي المسيح اي تيدير ذي اي ماشي ذي الحاجه يسهلن خاطر توصل دي وكني اسليغ تبورا وكني السرسغ يدورار وكذاك صغي دورار وكني المسيح هذه الحون كني وثادي تودرتينو وكني مزمر غادي جرسنا تشون وثيكلين ينسو تاثا فران ذي وكنو الساثا غير ثيكلين توصل دي وكسيسهلا ثيكلين المسيح ذي تودرتينو تساولا دوكا السيسيلا ثيكلي المسيح ذي ثوثرت إنوم ما تقدر شو دي قار كولوسية 3 يونسين إنك ما إلا صدغان تغالم تيقر الميتين أو كذا المسيح ناذيث ذي الفال إنك هو نسيد ربي ناذيث الأمور نيكنوان عندك قيم المسيح غير يفوس نسيد ربي تساولا نكيني قومنا سيكنوان نكيني قومنا السوغالين سيكر الميتين نكيني قومنا بلي لا العرش ذيك كنوان نكيني قومنا بلي ثلاثة قل ذاني كنوان تساولا دو كانت تكيغ ذاكس وكنا دير هذاكس يقالك هو نسيد ربي أذنا ذير الأمور نيكني أذنا ذير الأمور نيكني تصدر السنة يقالك حرشت الأمور نيكنوان ماشي يتيذن القاعة تساولا دو كان ثيكثين وغتبدلا ورتنادي غير غاد حارشا القاعه كيلا ما نض حارشا الامور نيكنوان افيكسيونيفو اض حارشا اذفك غير اظهر ذا خدم المجهود وكنا ذي السنه وكنا فاهمه اذنادي غنشتكي ذا غني ذي المجهود وتنادي غير كان لما نض حارشا اذفازا الامور نيكنوان انشتكي السوالد صغورين السوثوريد ذاني شو السوثوريد المجهود سيتون اكسيون خاطر ذي الفال المجهود يلاس دي توذرتينو وكيناري وتيكلت كان لما انا شما تيدير شما ذ حرشه شما ذ السمسده شما ذ فقه الامور نيكنوان خاطر تنادي انسكنا ديو المسيح تنادي الامور نيكنوان لان الامور نيكنوان يترجو سيدي رباه النادي اذا غنتاخذني ديمود وجميران رباك ديمود الامور نيكنوان ما ينك تشيني وتنادي ضرا انك ينادي فوق في الثقل ذا سيدي ربي تحقيتي نسين النظن اش يخدم سيدي ربي اثي ديفكس زياده اشحال تكال نكوني نتسحيري نتنادي الامور نلقى كي اما كن ذكر نقيم لما انا ما غلاش سيدي ربي في كياد تساروت سكيمين المسيحيين سنادي فوقفل سيمين بولوس يناك احرش الامور نيكنوان نادي وذ نيكنوان ان بلاش كاين يلاق انك يلاق ندير لقاء ربي اكتي ديمود انك يلاق ندير لقاء ربي اكتي ديمود اور يجي اور ذيون داود يقار ذي الزبور يناك اللي غمزيه مقرا شافا إنكور ولا غرا أحقين يخص غروم ولا الراويس مثرن الراويس ومثرنا راه الراويك ومثرنا راه شنو تخص ضران سيس من المسيح ما لا تنادي ثقل ذا سيدي ربي تحقيتي نس جامي ربي اكي سخاص لما ناس ماشي ديرها كان ديتو درتينو بلا ما دند الامور درغ الامور يوارن بيان سور ديلين الامور يوارن بيان سور تزكرا ذيك زغارني مطي بيان سور تزكرا غير زغارني الموت لما ناس السن ربي دي السكس يعني دي فكتاوانت
امين دوا كيد المسيحنا يفغاك ديني اي نوكره تمقر ذا غليف يذكا تمقرا يذكا ديليا ما الا تشدو ذي الفغي ما الا تسنادير اين يلان ذا جيني مولت كان ذا شو ديناول سيدي ربي ذاني ذي تفرات ديما نوث كل شيء يخفوس 3 صدر 5 حاجه مزورتي ناد ناديث الحاجه ذي سناتينك حرشت السينث قفزت الامور نيكنوان الحاجه نظن إنك النغث تاكيد الحاجه ذا الفعل ذا سيت اون اكسيون النغثيه اي نوكي قلان ذي الدونيت نون ذيلا نلقاها إنك النغثيه ذي تذرت نون اين يلان ندوني ثكي المانس يري فردان نجاسه الشهوات كويكون حكمارا ير الفغي ذفاذ هذيك سفغ الشي نغثا فاذ نغ لو ديزي نغثي فغيني فغير هذا الشور زياده دي تودرتينو انا كنشتكي الصنف سي الصناف العباده المصنوعات هي الامور كي غيتمثلنا تسمثين يير تيكلي نجاسه الشهوات يير يمسلاين نغير فريد نغذينا يتساوينا يدكيرنو كان ذيك السفا ذي الدوني ثاكي انكم غالا سيدي ربي غثن نغا ذي تودرتينو إنك ما قلت كان دي صدرتي الساعة ذا شو دي قروان سيدي ربي إنك ذا الشغالة كي إدي السروسوين زاف نسيدي ربي غافي معوصان غافي ذي عوصان إنك تنشتكي إدي جبذن ما إلا مازالية الحوض جير فردان ما إلا مازالية ذي نجاسان ما إلا تجاغ تغروية نفسيتينو ما إلا نكيت صور الإحساس نغ الأمور يشمثن فقوغا ذي لين تزالا غاف الشي ذي دوني تاكي تشي فيغ ذي الدكير يدي جبذن زاف نسيدي ربي وزمير غارا نكيني غادي دير ذي الطمانة وزمير غارا نكيني غادي دير ذي لهنا ما إلا مازال الريحة نتيكليا كي ذي تودرتينو يخدو نسيدي ربي ماشي كان ذنا ذيا ماشي كان الحرشة لما نذنغ تساولاد ذنك سيمانيو أراين غنكرا الأمور دي تودرتينو ماشي ذا ربي أراي ثنياتي نغن لما نذنك آتي نغني وكني ودسود جبذ غران زاف نسيدي ربي في الليل ذي كولوسيين 3:12 يقارد إيه ما إلا نخدم الأمور كي إيه نكوني ذوي ذي يختاروا مغلال سيدي ربي ذي مقدسن ذي معزوزن أنفقس الرحمة له النوز الحنانة ذي الصفر ضوف الملا أنفقس إلا قنالم بلي نتوسول دي وكيني أنكس ضوق في الملا ذي الصغر الأموراكين دينا ذي صدرتك ذي 12 توسول دي وكيني ذيك الصغر نكيني أني لاند دير فريد أني لاند الشهوة وحكم عرف لاش أني لان دير مسلاي أني لان تفاذن الشيء ذي القاعية كي وزمير غير كيني غير نوغ الرحمة ذي الحنانة ذي المزيان ذي الهو ذو النوز غاف لفسان تقديم تشوسا ولا دي وكني نك أذكسا أني لان الدونيس إلا قذكسا يوكني غذكسا يعني قارك هو نسيد ربي وكنا خيف كافوذ إنك هي خنوي أكان دي توختار دي زيلو أمسلايا كي فرنسيس لي زيليكسيون إلير سي شوازير هاد اختيارها أما كان ثلاثة ما إلا وكراو نلغاشي سيدي ربي فرنيكيد فوالا نكوني إدي توافرنن نكوني غادي توختار فاك ديني توختار تشكمليان ذي الجيلاكي ربي يفغاك ربي يختارك كيد ربي يختارك ميد كالك الوار كيد المزيان اسكو نتا راه دازالس المزيان يخدموا مغلال سيدي ربي مي غادي يختار ايوا شو غادي يختار كاين يفازغ وفاز غرا يفهم مدن وريف غير مدن السنه غور السين غرا لما نصر حماس المزيان يختار يد لما نتسوسا ولا دن كيني ايوا كان هذي دير غا كان سوذ ما كيبوني دي توختارن فاك ديناك شيني داني دي توختارن سيدي ربي في كسيكس زمرتينس ضرب سيدي ربي في كسيك كان ذميس ديال ليس سيدي ربي ماشي ذمن ولا كيما كان اول سيدي ربي قالك يكون ودي توختارن كشي دي توختارن كمين دي توختارن الحوم افقس الرحمه له النوز ذي الحنانه اكو ذي الصفر نتسوسول ديو كنا نفقس وذماكي بويدي دي توختارن اوني بونو غالا ماشي ذي قديم مني ام ذا قديم يموت
أمذن قديم يموت ذو الأمور الجديد نغور تساولا لما نسقسينو ما إلا ستيدت تسيدير ختن أكاد نكيد يغال نسيقر الميتين اسكو تساشيغ تودر بويني يغال نسيقر الميتين اللي غموثا السان تسيديرا لما لا تسيدير غير المسيحينو واش تكي تساولا دوكا خدمه المجهود ذي تودرتينو تودرت مسيحيت مثلا وثلا كان دوك مسلاي وثلا كان تبشيران سووال لما انا تودرت نتساول ديو كان لي ذيني كان السقسينو ما إلا نك الإيمان إنو يتبان دي تكلينو اسكو الإيمان إنك يتبان دي تكلينك ما إلا وتمان الإيمان إنم يتباند ذي تكلينم نيالاس أنا تخدم شحال تيكا البوز شحال تيكا نلحو ومن بعد نسير بوز نبلوكي نروح سندرا نروح ومن بعد نوغال ذاني وخي لا قرا شغلك ماشي كي قلاق ما شاروانش تاكي نتسول دوك انا ندير سوذر تمسيحيت نبلا لي بوز شحال تي كان ما تقشرو كذوات مثلا يقرا كيني فالا سيريون وكراك كديون ومن بعد الناس تقول واسيدي ربي ما زمر تسمح ذاك هذا رجليغ شغلك اما كان حوايج هو كتخمم بوز وكذا رجليغ اين الساغ رجليغ وكذو مثلا على حساب الدونيت ومن بعد دوال غا المسيح اسكو الصح واكي اسكو الا قوان نشتكي دي تودرتنا نورمالمون الا قرا ميم با هيدني دي تودرتنا ذليف اللي ماني نقدر جو كان سيدي ربي سمح لي دقيقه ذليف خاطرين لولت لا تجديد بيان سور نسو غير فلان بيان سور نسو اذا استهزين فلانا بيان سور نسو اذا خس لقفن بيان سور نسو واذا خيوثن نبلا الشك خدمنا سي المسيح اول سيدي ربي سكيمين بولوس يقاد شكرا ويذ يبغانا ذي ديرن اكني وثان ذي قمغلان سيدي ربي انك تسوا قهرن بيان سور ما تسولد تبغيض تيدير تدير تكثني وثا كني بغا سيدي ربي بيان سور تسوا قهرض بيان سور تسوا رقمض بيان سور تمسخر في لك الغاشيه ايوا نشتكي مد تسولد اكن لا تقبل لك لزم سلاكين خاطي بان وهدني نا مان داكي مي طما هذا سيدي ربي الناس العقلامين اكن اي نشتكي الشتورة ديال المجهود وجمير غران كيني هذه دير تدير ذاكي نينيكي ستيكلينو ماشي سوا كان ستيكلينو مايله وصغار الطمانه باللي لانفستيسمون باللي اي نسار مدخت ايونا راديو غنسيك سكينوان اي وين غادي لي غير صغار تاكارا وزمير غرا الكذب مايله وثومين غرا مايلو من غرين دينا مايلو صغار الطمانه كي بيان سور ايوار وكنا ذنعتفا بيان سور ايوار وكني غاد السمحه بيان سور ايوار وكنا ذا الجو خاطر من غرا ذي تلقيتين وكني وثا لما انا مايله ومنا اذ جا مايلو من غاد فكسا اين دينا فكسا وذ جا اين دي سوال اذ جا المسيح انو ايوا نشتا القانون يوث تنقضين إفاد فرق يكون سنة سنة تنقضين القانون مزمر اسمه القانون مزورو جاري وكل سيدي ربي تودر تكتا مسيحيت الحاجة غير كلي نقاري سيدا زداو ساكين جاري وكل سيدي ربي إلا كان علم نكوني سيمذانا ثكلينا نلحو على حساب نتكثينا ثكلينو تشدو على حساب نتكثينو الحوق على حساب ني خميمنينو تزرم بلي ذي خميمنا اخي تساوين تارانا يخميمنا تساوين نخي نهرن ذي خميمني كي نهرنا كما عزيزن ذي خميمني مك من نهرنا وتما عزيزن كما كانت تسول ديوكن انسو في كثير تجديد يعني دي قال ونسي ربي ذي ثغمار ثقيوث تغمار ذي قوالين سيفرات نوث رومان كيف وصلناش الى كان تصرف كاع تيكثينا غي وكنا نلحو على حساب بوال سيدي ربي تيكثينك ذا خميمينك اراكي نهرن ولا قرا توهمض ولا قرا ذوهمض شحال تي كان تفدي ما نخدم الامور لما نقرص كان نكون ذكور ذي الروح سي ان كومبا سبيريتوال سا نا ريان افوار ماشي ذي الروح ماشي ذي من غير الروح ذي من غير كراك ذي مانيك تكتينك وقف المالات الحوت تكلي زديقن يزديق ذي تلقيتنك وقف المالات الحوت تكلي زديقن السيزديق تكتينك ذاين اراد نولي فكان ان مكتين شغلكين از داوذا تكتينك كيسلحوين ثكلينك تسفانا يد انواك
تكتينم أكمل تسفان أنت كميني ساني يتوصلض إلا كان سيزدق نكوني ثيكتينا إلا قدنا وتصرف كاع يخممنا ذا الميزاننا ذا الكيلنا إوا كنا نلحو على حسابنا المسيح أي نيك سوانا سيدي ربي ماشي ذاين لا سود بومذان ذوين نخدم لما أنا أمكن الذي تلقيتنا زرا ما شو موتي غازال سيدي ربي ماشي الشغل اللي تخدمض ماشي وين يثليض غفوذ بومذان لما أنا ذا شو قلان دي تلقيتينك يقارد داود ذي زبور بوس 51 يفرح سيدي ربي غفيني قلان دي تلقيت بول بومذان يتكمل تسالق صنافه ربي في كيد الحكمه وكنا ذي ديرها على حسب اللي بغي اين شويش يفرح سيدي ربي تيكتيني قلان ذي تلقيتينك ذا شون تيكتيني قلان دي تلقيتينك ذا شون تيكتيني قلان دي تلقيتينو اروا شو تخميمه ذا شون السيدي راه بلا ما ولا انت ديم مثلا ضاك دينا سيدي ربي تواليتيد السلم بادي تواليتيد ماشي كان هذا الزمان ليغليز هذا الزمان مانينو لما لو كاين داكوير سينا داماكين شحال تيكال نكاس النح غاف كلانت كيران تيكتيوين تجاف انت غادي دير انت ذي دير داخل نسنتنا السيدي راه داخلينو اما كلانت كرت غمر وموت غير في لاسنت حمل اختنت لما تقاذني غير ديال السن ذكور ذي تيكليونو ثماسيحيث خاص ولا شوي ديوالان خاص تمطوتي وخاص الاجليس خاص الحباب يدوالنا سيدي ربي يولاد ذا شو قلنا ديت القيث بول ناكوان سيدي ربي ورا ذا نشتكي ميم ويدي تواذهن شحال تيكال ميم ويدي ساند هانا ويدي ساند جرب اكسبيريمونتي غلظن فونت فكا جوستام ديال كذا فريد ديت كتاب ثمن زوت سامويل 16 6 7 إنك هو سيدي ربي أور سيدي ربي إناس نفي شامويل إناس كسر شاول إناس أكشجا غاريو أرت مدينة فلان إناس ذنكاك دي سناتن وين يغلن ذاك اللي نواث إسرائيل ضغا شامويل يسولس إفافاس داود إيساي يسولس إناس فغي غراوكا كنملان إنك هو سيدي ربي ما كنكش من ساخا من عندك ناملالن صامويل يناد ميكولا إلياب ميكولا جماس أمنزو داود إنس بلا شك أثان وذهين نسيدي ربي زداتي ثان وذهين تاجفاس الصفاس ياجفاس القديس تاجفاس لاكاروليس ماما الهيفاينس إنس بلا شك ذواكي ضغام غلان سيدي ربي ناسي صامويل الناس اسمو قولارا غاروين يلان سفلا غاروذم نسفلا غاروين يتسواليت سيد العثاطوشيناكين الناس اسمو قولارا غار القديس اخاطر ماشي نتيد خطاره اخاطر ماشي نتيد خطاره ام غلال واسمو قولارا الشو ومو يتغازال ومذان خاطر مذان اسمو قول غاروين يصدر غير الن لما انا مغلال سيدي ربي اسمو قول غارولاون لما انا مغلال سيدي ربي اسمو قول غار ولاون داود التراريت ديال راس الخبار يقرك دي زبور في 139 خاصه من فار بالسن قذولي وليد ساندي الصلاغ يراد الخبار باللي وكور ماشي دي الدنوف وزمير غير نكذن فغمايلا وزرا غير تيكتين الدنوف ذي تودرتينو غير اخمي مني اكد وسن كمال الدنوف يلا الوقت وإلا قرن وهم ما إلا يون يخليه وإلا قرن وهم ما إلا نكين يغليه وغلي غير لما رباغ دغلو يني ولا شوي يغلين بارازار ذي الكذب ولا شوي انتينا راه يغلين ذي الدنوف بارازار ذي الكذب تشيكتينينك أراد ربي أراك يا وين أرغلوين لما أنا ما يلام ثليذ ذويذ تشيدي تحرزن يعني يتسان غافوليس إلا اون بيل اكسبيريونس داود يجرب يوثن تجربة ذكريت يجرد زابورا كف 139 عند سينا ذي صدارين تنقورا الناس شنقذ أولي ويا مغلال سيدي ربي وليس كان يكزم انه يدوالي اشحال تكتير دي تودرتينو توالي خثنت الهانت لما انا ما إلا ذي المحضر سيدي ربي ذاني دي زولك مثلا قال لنا يلها نرجو غير سيدي ربي ما لا دي السرصاده ذي سخا فكر الامور اتنولي ذي الحق نتنولي الهنمي ايني لان دي تلقيتنا لا موتيفاسيون تشمث زداتنا مغلال سيدي ربي اشحال كانت تعجبنا الامور زدات سيدي ربي ذي النجاسه
حواجه نكيني الكيل المسيح، حواجه نكيني دهانان سيدي ربي، لما حواجه السوثره ديال زالت سينا سيدي ربي السنقذ وليد سيدي ربي، السنقذ سيدي ربي. يسوصل للمسيح يزم الدين ذين يقلان ديال الانجيل متى يخفوا 6 تصدر 8 زوج 18. المسيح ذي صدارنا كي ادي تمسلاي غافيذ اثاث دين اكتزالان اناس كرا ما ظلن حملنا ظلن غار طرف غار تغمرت قفريدي تغمرت اذفدن هذ ظلن اناك وكذا كي يسان سيدي ربي سان لا جرار سيدي ربي لما انا ما الا ذكتش لما انا كتش قلان دمبيس ذي الليس كتش قلان دا مسيحي تا مسيحي انكم غلان سيدي ربي كتش روح غار تخامتينك ما قرد ربينك ذي السر ما قريتيد ذي السر اي بورتون انك سان لا جر لما انا يزم تيكتين سن باش هني دوالين يمثلا تكمل يناس ما لا تمدم اصوردين ما لا مدم اصوردين انك تشافي ترى الدين حملنا شغل سلبوق انك شي ما ثمود ذو مغفون افوسيك ازلماض ويصرر هذا شو قمود وفوسيك النظام خاص اكني انك ربات ديال رجاء ذاتني بارك رباني بارك وكذا كيمدن خاصك الصوت البوق لما ناكي قالك شيني مود وري لا قران لا ولا قران وين كيقربن هذه زر إنك ورد فوسيك نظنوا إلى قران هذه زر ذا شو تمضض السوقنا بولناه مضض خاطر تنادي ضران تنادي ضران استعرف سقمذان وتنادي ضران مذانك ديوت الكف لما نتبغيض سيدي ربي واحد الساكي ديال لاجري اكي بارك غافتو زمين داني المسيح يمسلايد إنك لا نويذ سيد يتوزو من سفانين باللي وزمن ذي كتابة النبي اشعياء ذي كتابة 58 اهدر دوم غلال سيدي ربي يتزم ويذ يتوزو من ولكن هني دوالين الغاشيين اذكرنوك خنشونور كليا اذكرنوك سلانا يناك تميكاتن تسونو غفلان دي تودرتن سني تيلي الزاف انك لما نكشيني ما تزمض وتسفانا يرى وكن حاشا ربي اراكي ديوالين أنا كمان ذي زوم ربي يزمس يارك وكضربات وزمن هو جنراوي هذا كي دوالين تزمن نبلا الشك وكذا يا ربي أزين دي جاوب لما أنا كيقالك لما أنا كشيني ما تزمن إنك سير ذميك نشرح إنك كنت سفانا يرى باللي تزمن ولكن وكني وأنك نك توالين دي السر أدير إنزاليت إنك وذي فارك أين كان يتضمد القرار تزمن نحواج أدرنا الخبار ربي أريد الزمران الرويسي سيس ماشي ذا نشتا ماشي ذا نشتا لما أنا يبغى كان يوكن أدنا خويا يوكن يغتي كثير وتنتسارا أكن تسان وث الدين يفارسيين ديال الوقتني ذوات الدين انتورا لما أنا غني دير سودر مسيحية سوذ من المسيح كي دينا هو اللي نس سوند مون كور سينيور السين ينادوا نسيد ربي دي بروفيرب 4:23 حرز وليك ني كل شيء خاطر 6 يتصفن لا وان صار انتو درت حرز وليك حرز تكتينك حرز خميمينك ايوا شو انك خاطر السين اداكمض امان انتو درت لا وان صار انتو درت المناس ما إلا وحرز غير ولي ونكيني ما إلا تجيخت كان أم تشضيط يتهز وضو السان ذي المسيح أزكى ذي الدنيت ما إلا كثر كان أكن يدو سان سواثة مقران ما إلا وحرز غير وصر مغران تودرتينو ماشي ذمان تودرت هادي فغن لما ذمان جسن أرادي فغن تساولا ديوكن كان حرز غوليو نتساول دو كان نحرزو لوننا زدات سيدي ربي بلا شك بيان سور لما نضعني زداتني يمثنن زداتني يمثنن لو فان دي غنروح صدقتي كان كذا فريد صافي تكتفت من زوت صامويل يخفو 12 تصدرتي 3 ظرفان نفي صامويل غير تاكارا
نوخ القديشينس غار ثقرا القديشينس إناس أقليه يوث إسرائيل إجماد مضبر نوث إسرائيل إجماه هني دوك سكرب وين مقرن يتموشان إجماه هني ديناسن إناس ما إلا وين راه يحسبن زدات سيدي ربي زدات نوذهين وين مكسر أزقر ناوين مدمها غيول ناوين الزمغ ناوين حقرة ناوين غرجي وين يدي كان تجالتي غلني وغفاني على عند الحق أسا أزد جوفا غارتا قارنتو ذرتيس النبي صامويل يشقار أكدود نوات إسرائيل ناس الميلة وين أراد يكسنيا لو كانت تغمست ما لو ديك السنه لو كان شويط خدم يالي نس حسب ثوراز سيدي ربي وقف المذاليخ وقف المضوضه المسيح سود من يظن ينثيد ذي يوحنا 8:46 إنك أنواع سجون qui va me convaincre de péché أريت بتن غير الزمن ذنفا كي أنواع سجون ولاش أي مثلا سي مسيحيين دون تساو لا كان يوكن أناش جاري أقول سيدي ربي فيرتيكال صحيتو تما ودون تساو لا كان يوكن أناش كان جاري أقول سيدي ربي لما أنا سيدي ربي يبغى وكني ذاني أكني نديروك سيدي ربي غندير أني ديروك مثلا ما إلا سيدي سنتي دير ستوغالين سيجار الميتين أو نوفو تو دفي سوذم الجديد ما كان ذا شو دينا متى 23 26 إنك أي فارسيين أي ذرغلن سيز دقاني لان دي تلقيت سيز دقاني لان دخل ضغا الحيلاني غتيزديك سي فرا دين اشحال تيكال نكوني نبغى نربي كانين لان غير وذم سفلا كان نبغى نربي كان وذم لا فورم نبغى كان دولين الغاشي كان زديكيث لما كيقار المسيح ماشي ذاك شتي كيكسا نزل اكسا نزل ذاين تيدير داخلي دي توالو مغلال سيدي ربي ذا شو تيدير ذا شو انت تيدير اي سيدي ربي ويفرض قيمه كان كدنيا ذي الحلايك يارك سيدي ربي لما نسير المسؤوليه غير وثمث نكتي السمثين دماغ دم ذيان في شمويل يشقار اثمثنيس يشقار الجيلينس الناس ما وين يحسبن ما وين ديك السن الحاجه اشتكي اخي ود المكتي زاشي ذا شو يخدم ذي هذا جديد يقردوا سيدي ربي المسيح يكشم مسا خامس هكا يقيم يدوس السني منسي بي يفرح زاشي بغا يكرد لا كونفيكسيون دو بيشي يسان الروح القدس ينولث دين يكرد يوثن داك يجمع صوردين إناس ميلا إناس النفس نسايا إنو تفكا أي مغفال إناس سايند يقيم ماشي مانيس يجات ميلا وين كتشا إناس ميلا وين تشيا إناس سرا صار مورن فان دينا زاشو جمارا النفس لما انا يموت كلش نفس يفكاثي مغفان نفسنا نظن يبغى ذي رجلي لي بروبليم يبغى تذي رجلي طلافينس إناس سرا في صارفا تيكال ماشي في صارفا تيكال ظل المسيح ذي ند ينتقن المسيح الناس سيدت السلاك السان يكشمد أخاما السلاك السان يكشمد زاشور يقيم على كان المسيح وري ريغلا بروبليم يسوق المسيح لما انا يبغى غادي السيز دي ثوثرتينس غارويذ تسيدي زدي الزين يدوم القرار ربي ولا ثيد المسيح كون دنيا سيما ديال سينا ثيد ذاني الوسكون ان كون ذاني تشول دي وكن غاروات مثلا تيستمثين انسو ذاني وذ ما كيبغى المسيح اشحال كان نتكلي خمنا نقرا كيني ليسونسيال ربي يزرا نو جو سوي ديزولي سمحي ماشي على ليسونسيال ربي يزرا ربي يزرا هذا شو قال عندي تلقيتنك لا ما اسكو غيرك يفهم اسكو غيرك يزرا اسكو تفهم ضاس اسكو قدرت اسكو اللي يدس كان كيد يفهم ربي اسمو قول سولا صح لا ما انا امذا اسمو قول غير تودرت النغ زرا ما يتمثل تشيكلي ينو ذا مسلاي ينو أريسر ولا نثمثن سجيو تشيكلي ينو ذا مسلاي ينو لما نسكتي ينو غراد يسقرضن
أثمثن تيستمثين وتشوها مرة ما إلا رجلن فلاك يمذنن ماشي لما نسوذها نض الكذب سي ان بروبلام المسيح يتوذن تزال دا غورس يمذنن ويدين شن ويدين كني مذنوب تو الموند يتزال دا غورس أكنال لا ما أنا قلت كان ميست كان ريم سلايني نس ما لا يبواس يزم شحال كان نكون يود نشقرا غف الغيرنا سيدي رباخي حسبها في الغيرنا انا كان نقربونا راه ديسن السبان نغلو اللي مش طاحكين سيدي ربي السرس في لنا لا ريسبونسابيلتي كاين ولا قران كاين هذه اللي غدا مهاو السينيال ليسونسيال كي ربي زرا وليو ربي كيقار سي با سوفيزون دروس ماشي كان دنكرا زرنو لك لا ما نتمثل تسمثيني لك اتزرنو لك الا قد زرنا نواك وتشيلا راه تقولنا راه يسروا لنا ثمثن وتشيلا راه تشينايج راه يسروا لنا ثمثن لا ماني لك ذو ذا دي جبدنا ثمثن تيسمث مشار غورك لا مانا دسنا روك شينا ما قرض انت وذ غير المسيحينك اكان ذكيد نتساو الان يدير إنك ترتوليا ينقداش نسيدي ربي ذي القرون مزورة ذي القرون مزورة ترتوليا إنك سي تو مام ابريفواز موا إنك ما تحمل ضيم السينة مكاث الحوض السينية مكاث الحوض ذلو هايم تشيلين كرا الأمور ميلان تشوك ميلان تيدي روك فريد ولا قران كي نص هضر غي فريد سل لونجاجينو لما انا ما حمله فريد نا حمله سعيد نا فلان تلقى الا قص هضر سل لونجاجينس اش حد كان السنان كي يفهم راه مي خدم المجهود وكني كما كي يفهم خدم المجهود وكني وتماما كي تفهم كل يوم نس نمخلفر كل يوم نتشو سولدي وكنا نقدر كما ثنا غامشي قلا تفضل ضرب حظي مولانيك تفضل ضرب حظ لحبابيك تفضل ضرب حظ الراويك مسلايسن السثليثنسن مسلايسن السثليثنسن فهميسن روح غرسن مسلايسن السثليثنسن وسنت مسلايرا السثليثنك ونتنا راه ونتي لنا ظل البركه خاطر نتمسلايرا على حساب انتو ثلاث نكما نغلوتما لما نفغي كما نغوتما بلا مزيانس ادي يفهم ثلاثينو ذي الكذب جاما نمسفهم شحال تيكال تشيلي طراض خاطر يوني يهضر الثلاث وهذا يهضر تقبايلي تور كليا لما انا ماشي ذيوث انتو ثلاث روح ضايت تشيلي الخصم والسقراره كشيني ليسونسيال ربي زرا دروس الا كيما كادي زر إلاق وتما كتزر أتيسين أكتيسين سي تو مام ابريفواز موا ما تحملض سيدي ربي إلا كتحملض أتمثل تيسمان ما كان شو دينا يوحنا ذي ثفرات مزواروث كيخفو صرفات صدر 29 إنك ما إلا يون يقارد حمله سيدي ربي هذا قال يكره يماس ذاك الدافي قلا أخاطر ونون حمل راه يماس يكتوالي وري زمير راه يحمل سيدي ربي وري توالي راه زمرا وديني ستيكتياكي اسمح ربي ستيكتياكي لو فاندا دي صوبر بو تحمل غيرها بان لا نوذ نحمل راه المسيح اكنال ذي الجيلني شحال ثقاري يقول دغا في الصليب وتحملنا راه كرهتنا ناس سمريض ان كوني غنتكلي خا كيقال يوحنا ما نثقار داك الشيء تحمل ضربي بيان سور تسوالي ضرب بيان سور تحمل مي كما كني او تما كني وكنت تيدير كلاس اكي خير ما الا وتحمل ضرك ما كيتواليض انا يفوني ونقيفني وضعيفني ما الا وتحمل ضرا اكي قال سيدي ربي تيلار ذاك الداو تحمل ضرا سيدي ربي لما انا ما الا تحمل ضك ماك قلا ندون قيف ما الا تحمل وتمام قلا نتو ضعيف ما الا حمل اختنا كين اللان سيدي تزمر غد زخور باللي حمل سيدي ربي سيدي ربي يشود الحمالينس الحمالة سواس نتزوخان كي حملها سيدي ربي أنا كي نذم ثغاف سيدي ربي أشكو وجدت مثل غافات مثنيش أشكو وجدان كي نذ خدمة أني دي طلب سيدي ربي يوث مثنيو أشي قراين سواس يتحملض كتيلي تيجماك ذو تماك ناموش ذاك الدافيت اللي زدات سيدي ربي ونزمير أنكلاخ غافي منغ
وزمير غير أن قدما إجماع الحاجة سيفاس ينجسن وزمير غير أن كيني الضبرغة في إجماع ميلا ذوي فاف نيار الراي اللي أتي ديوالي ديوالي دي تكلينو أتي ديوالي ديك مسلاينو وزمير غير ما بغي غاد نجحا ما بغي ساعج بغي سيدي ربي إلا قد خدم المجهود نك هذيك الصغاين إلا الدونيت هذ الذي غاين إلا ندك جني هذ حارشغ الأمور نيكنوان هذ السمسدات ودرتينو أتشقرزغ وذ نذي هذا الشهوي الأمور نيكنوان وذنغ غاين إلا ندي الدونيت يمكن ذي ديرا سودرت أي قبلو مغلال سيدي ربي قادوان سيدي ربي دي تفرات تيتوس يكتب تيتوس بولوس يخفى مزور تصدر 16 يقارك وان سيدي ربي تشراني من سنن ربي تراني ما نسن ربي لما انا نكرنت الشغال نسن ايا ربي الشغالي كمش الشغالي ومش ماشي الحاجه سهله انك تراني ما نسن ربي لما انا نكرنت سير الشغال نسن مكروهيت ذي معوصان وزميرنا رد خدمن الامور يفزن مكروهيت ذي معوصا وزميرنا راه خدمن الامور يفزن يرنا تراني منسن سنن سيدي ربي لما انا نكرنت الشغال نسن اوزن لشغاليك اوزن الفاعلينك هذ وزنا الفاعلينو وذ ولا غير ما الا ستيدت تسيديرا يتقال ذا سيدي ربي ما الا ستيدت تحملها ربي يتعابدا ما إلا ستيدت نكي تاغاسا والي سيدي ربي سو شارع في تسفانا ستيكلينو غار وثمثن تيستمثين أروام كتي ديرو أرجيها بوثمثن أوك تيستمثين مولت كان ذي تفرات نجود 19 إنك ذغا الملك ميخائيل الملك ما كني ينوغ أكد الشيطان غاف الجتسان نموسى إناك أرد ينطق سيري مسلاين إناس كان سيدي ربي غاكي يزم يلا دي من غير غاف تفكا نموسى ربي وريامي ذرا يوكل هذه السنين عندك كتوا مظل موسى يوكل هذه إسرائيل الحنار وكنا ذا أذن ذو المقام ذينا ينفاس خاطر يوقاد سيدي ربي السنون وث إسرائيل يوقاد ثارجون خاص يموت ثنا ذي نتا هذا روح انت أذن نتا ضغط كملنا راه مشوار دينا راه قيمة ندق ذرارني والحنرار كنعان يبوي دغا في سيدي ربي وكن لما انا ذاو يفغان وكان زيكس الى ملك تفكا الموسى ايوا كان تيدي سفان وكتيدي سفان وكان دي فان عندك مظل إناك يلدي من غياكي إناك سيدي ربي إناك تقوليس إناك نفي ميخائيل أرد انتقاران سيري مسلاين ميال الشيطان يعني هذا الشيطان ذا وربي ذا خصيم إناش كد انتقاران سيري مسلاين لما ناس سيدي ربي أكيزم سيدي ربي أكيزم شغل الناس قاريك وكد سيدي ربي يتكسدار تفكاكي ذنك سيد ما ريسبونسابيليتي ما يود القرار الحاجه النظام يخدم شغليس الملك يخدم شغليس لما ناس يواذاو يناس اكيزم سيدي ربي نبلا شك ما لا جو بس خاطرين جيماجين خاطرين هذا ولا واش سيمسلاي غاي الزميت يناس وقت ربي واحد سكيزم كو لو سينيور تو رابريم مول كان تصدر 19 شو دقيقه انك لماني مذنكي رقمنا ينو السنارة السلاقة فينا فهمنا راه دي فوا القارس كان رقمنا ما السلاقة باينو تفهم دار دير دارس الخبار لا كريتيك اقليك دي الصنفه كي اقليك دي غير يمذنا كي انك لما انا وكذا كي رقمنا السلاقة فين قدجمن دكوينو السنارة ذوين السنن ناتورالمون انك شفان الوحوش نبلا الفهمه خدمن الامور كي يغلو ينسن خدمن الامور كي يغلو ينسن الا قد وزنا ذاك لامثيو ايث مثلا الا قد وزنا امسلاينو الا قد زرا انو قلنا نزداثي وسقر غير كان ربي ذ العالم
ربي يعلم لا ماني بغات مثني كتزرن ربي يبغات مثني كتزرن يفهمك ربي وي مي اسكو تخدم المجهود وكني غتمثلني كي كتفهمن وكل في السماثيني كي كتفهمنت تساولد يوكن نكوني اني دير سويد ماكين ذي المسيح إنك كون سيدي ربي فرنسا من جود بطرس يخفو السين تصدر 11 12 إناس إنك يما زوزنا كوني ننهو ذي فرانيا ذي مسفريدا ذي القاعية كي الجث الشهوات انت نفسيت اكتناغن ميال تروح ثنون اي ما زوزنا كوني نهو ذي فرانيا ذي مسفريدا نون تغي مرا ذي القاعية كي ذي فرانيا ذي القاعية كي ذي مسفريدا يخرج وان سيدي ربي هكا كون نهو سكيمين قداش بطرس انك وكنا تجم ثنفسيت شهوان تنفسيت اكسنا ميال تروحين نون الصوت غير يمذنن تكلي صلحن ايوا كان عندك ني كنا رقمن اما كان ديمشو مني تلام اذولين الشغل نون يلهان هذا ضمنا ما غلا سيدي ربي اسمك ناديه سهني دي زور ايش قررنا اشكرني يا اليوم ديال اليوت ماشي كان غير وذي لان فرا ميم وذي لان داخل شحال كان نتشيلي نسي دي زيكسبيرار وذي لان فرا نتشوحو سو مسلاي غير وذي لان فرا لما وذي لان داخل الى الصرف فايديك خاطر ديكما فايديك خاطر ذوتما لا نكر الامور اون لو بيرمي مي لي ديكما جو مبيرمي باسكو ديكما ذي ليف ونشتكي وري لا قرا ديلي ونشتكي توفقي الا جليزنا لا ما الا تحرش وذي لان داخل قفل ما لا ترحم ضرحم قبل وذي لان داخل ما الا تكرم وذي لان داخل لو كون حملان كرم وذي لان فرا لا ما نتشو وذي لان داخل فوق في المال نروح وذي لان فرا انسقاد تيكلنا وذي لان كذي وذي لان داخل نك الصوت جارسن انسو جارنا فوق في المال انسو جار وذي لان فرا انسو جارنا تيكلين يصلحن ثيني فازن اون شتاكي مدن تساول اكن كون ديوالن سيكر الميتين كتيديرن ماشي نكون كتيديرن لا ماذا المسيح كتيديرن ذيكنا او يفان كنا نلي الى المسيح الكمالنا السخمي منا ستيكتينا سلفغينا انت كان وحدس ادك فوق السنه تصدارين ثلاثه يخرجون سيدي ربي ديما تان 21 انك سو كي مو ديز وذي دي قارنا سيدي غا سيدي وكشمنا راه او كارت قال ذاني كنوان لما انا نويكش من ثقل ذيك كنوان انك وذي خدمن الفغي نفافا إقلان ديك جنوان ماشي وذي دي قارن ذا مسيحي ماشي ذوين يسوال نس المسيح ماشي ذوين يستخدمنا البوق المسيح انا يكش من تقل ذا سيدي ربي لما انا ذويد يخدمنا الفغين سيدي ربي فيقد مسلايا ثورها متى 12 50 إنك وان سيدي ربي سكرب وين راه يخدمنا الفغين وفافات إقلان ديك جنوان وين استيتا ديالي ذيكما ذوتما ذيما أنا كفانا ديالي ذيكما سن المسيح أنا كفانا ديالي ذوتماس ذيماس اللي يكتب ورا ما يكون مثيا غاثي مغاري نثي استماثي نكتي حارز ربي إكرمي كنت تشين ذوين راه يخدمن الفغين نفافاس إقلان ديك جنوان ذوين راه يلين ديكماس ذوتماس واش تاكو غوري غدي السوال يفغوا كيني نكوني سوات مثلا سماتنا اللي ذات مثلا سيدي ستماس ما إلا نخدم سيد تانا ورا دي توصي ووالن سيدي ربي ديك فوس الدار تاكي يوحنا 46 إنك لا فولونتي دو ديو نك لفغي نوفافات سكربوين إولا أنا مميت يومن يس هذه سوغ تودرت اللفظة يا ناسي درا سيجار الميتين ذكوا سانجارو سكربوين تسين يقوم ننسى المسيح يخدمنا الفغين وفافات هذه سوغ تودرت اللفظة يا ناسي دير المسيح سيجار الميتين هذه لي السجنوان هذه شي سكر ثقرا امين دو كذا البروجي امين دو كذا المشروع يدي السر سيدي ربي يقولون لنا انمث اني دير انمث تودر تقديم ثاني دير تودر تجديد ونكشم ذكود ما كاين تودر تنتيك لنا كان سوذ من توغالين سيجار الميتين ان الحوض ذك مشوارك غوري غدي يسول سيدي ربي بلا شك السنه غدي ما قرص الفرح نتساس الملائكه تنس اكيني خشم غير ثقيل ذا نفافاك اوين يلا ندم كذي افرح او كذا فافاك
السنين أتيلي ثمغرا غيفازن الطما دي سيدي ربي بلي غاني لي غوك ذيك كينوان أنا ملي لوك دينا كيني أدنني هاليلويا أمين هاليلويا ذوكي إذا المشروع سيدي ربي وريفغا أذي ضاع وراد يون وريفغي غادي ضاع وراد يوث هذي صداع وراد يوث ماشي نتيك صداعينو يبغى راه نضيع يبغى نكمل يدس خاطر يسايا المشروع يفازن ديك كينوان يبغى دي فرح يسنا سير السن سيدي ربي سولا دوك اللي يدير تودرتكي سوينا في لندكي يشلال ضمانة الله يشلال يا جماعة يشلال والتما يشلال قولي يسمع سقسميك سنا ليتك شور ذولي سلام سوا انت رورس سقسميك سنا ليتك شور سقسميك سنا غيا مغلال سنا سقسميك سنا امين يا رب شور ذولي جيت شاي حملا نشيني وحدك سقسميك سنا يزيد شور ذولي شتا وانتي نو غيا مغلال سقسميك سنا سقسميك سنا شفت شاي حملا أدنيني أكل مللا سقسميك سنا هاليلويا انت غير تفرح الله شفت شاي حملا سكت سنكروس سقسميك سنا ريفت شور ذولي شفت شاي حملا